للأسف الشديد دورنا مدمرات ومقصوفات والوضع يعني للأسف الشديد الحياة المعيشية صعبة، والحمد لله يعني نقول الحمد لله والشكر لله. احنا بنتمنى من ربنا ان ترجع الأمور كما كانت، إن شاء الله ما يصيرش مشاكل وما يصيرش حرب، والحمد لله لا خلوا شجر ولا خلوا حجر، الحمد لله صابرين. بالنسبة للمواصلات من خزاعة لخان يونس عشان ننزح على المدارس احنا بنتغلب، يعني بنطلع كرات، وللأسف الشديد يعني ما بنقعد بالثلاث ساعات أو بالأربع ساعات لما نوصل خان يونس. غاد كنت غاد